السلام عليكم، مرحبا بكم مشاهدينا في اول حلقة ديال test drive في هذا الموسم الثاني ديال ال Maroc Grand Tourisme. صراحة كنحمدوا الله تحيد الحجر الصحي وبزاف الناس خرجوا من ديورهم. في نفس الوقت كندعيو الله الناس اللي باقي مرض الله يشافيهم. بالنسبة للموسم الثاني، حاولنا اكثر حاجة نديروها هي نلبيو الطلبات ديال بزاف الناس، يعني غنحاولوا نطرقوا الطوموبيلات اللي طلبوا منا بزاف في الموسم الاول، ونحاولوا نطرقوا المقارنات بين الطوموبيلات. اذا على بركة الله، اول حلقة مع واحد الطوموبيل اللي طلبتوها منا بزاف في commentaires، في messages، اللي هي Hyundai e-tron. بالنسبة ل Hyundai i30، ما قديماش بزاف، بدات في 2007 ب la génération الاولى، كانت زوينة ديك الساعة شي شويه، بقات حتى 2012. في 2011 بالضبط بدات ال génération الثانية ديال i30، حتى هي كانت زوينة بزاف وكانت عندها واحد الهيبة ديالها. في 2016 تحبسات وجات لينا هاد ال Hyundai i30 جديده. في المغرب تقريبا بدات حتى 2017. نبداو بالزربه بالخصائص ديال ال i30. الخصائص ديال ال i30 جديده، اول حاجة كنشوفوا هاد les optiques قداميين كتجي فيهم la loupe، حاجة زوينة بزاف. وبالنسبة les versions اللي هما toutes options و les versions الاخرين كيجي فيهم جوج ديال les loupes مدورين بحال style ديال BM، جوج دوارات ديال LED كيعطيو واحد المنظر اللي هو كتبقى معروفة به ال Hyundai i30. كيجي هاد الشبكة هادي شكل sport بزاف، بحال اللي كتلاحظوا كتعرفوا كاملين la Golf 6 GTD و GTI، المهم كاع الطوموبيلات sport كيجي فيها المنظر زوين بزاف. la calandre معروفة ديال الهيونداي الاخرى، كتجي en cascade، يعني فيها هاد الشكل هذا زوين بزاف. في toutes options كتجي en chrome. بالنسبة لل Hyundai i30، هي تقريبا كانوا كيقولوا الناس انها غتجي تعوض Elantra، ولكن ملي خرجت Elantra جديدة بقات ال i30 عندها بلاصة وال Elantra عندها بلاصة. في شي دول بحال الميريكان بحال كيبقاو يسميو ال i30 كيسميوها Elantra. بالنسبة les versions ديال i30 fastback، اللي هما واحد les versions ديال i30 زايد فيها واحد شوية coffre، ما كايناش في المغرب، ما غاديش ندوي عليها بزاف. ديما في الشكل الخارجي ديال i30، i30 علاش زوينة بزاف هاد الاخرى؟ خصوصا حيتاش من الجنب كيف كتشوفوا كيجي ال capot ديالها طويل بزاف ومليوح القدام، كيبين ليا الشكل ديالها تقريبا les compacts ديال الالمان، خصوصا كيتشبه بزاف في الجولف. بالنسبة la version اللي كانت قبل، كانوا تيقول الناس انها كانت شوية مستيلي اكثر، فيها البواط القداميين مستيلين اكثر، البواط اللورانيين مستيلين اكثر. هذه جات كتجي simple، ولكن ملي كتشوف هاد la simplicité ديالها هي اللي خلاتها محبوبه بزاف عند الناس، خصوصا الناس الصغار في العمر، يعني خصوصا الشباب. بالنسبة لمعدل العمر ديال المبيعات ديال الهيونداي تيكون دائما قل بواحد العام او عامين او 3 سنين من معدل المبيعات ديال الشركات الاخرين. علاش؟ حيت غالبا الثمن ديالها كيف غنشوفوا تيكون رخيص مقارنة مع طوموبيلات اخرين. يعني مثلا انا شاب باقي يلاه بديت، ما نقدرش نشري واحد la Golf toutes options بواحد الثمن شوية غالي فيه 30 مليون، غادي نمشي نتوجه مثلا i30 اللي هي تقريبا بنفس المواصفات، نفس الشكل، بزاف الحوايج بحال بحال، وغنتمتع بها بواحد الثمن اللي هو قل بزاف. وبالنسبة les jantes، كيجيو عندنا يا اما 15 pouces بالحديد وكيجيو فيهم les enjoliveurs في sans option اللي هي l'Attractive. بالنسبة لهاد اللي معنا اليوم اللي هي l'Intensive، كيجيو فيها jantes 16 pouces، وبالنسبة ل toutes options اللي هي Séductive كيجيو 17 pouces. بالنسبة لل version وحده الوحيدة اللي كتجي فيها 19 pouces اللي هي version sport ديال i30 هي ال i30 N. ندوزو دابا اللور ديال الطوموبيل. بالنسبة للشكل اللوراني ديال الطوموبيل، حتى هو صراحة انا النهار الاول شفتها عجبتني بزاف مقارنة مع ال style القديم. القديمة كانت فيها واحد البولات غادي مفروقين على جوج بحال ال style ديال بيجو، كانت كتبان شوية futuriste ولكن ماشي زوينة بزاف. بالنسبة لل coffre، كتجي فيها هاد ال poignée كبيرة بزاف، شوية كتخسر ال design. هي فين كتحل، ما كتجيش في يعني داخله في الرمز ديالها. كيجيو فيها les antibrouillards طالعين الفوق ديال ال pare-chocs بحال ال style ديال توكسون، يعني كتبان طوموبيل شوية بحال قلتي عالية وشاده في راسها مزيان. بالنسبة لل pare-chocs، كيجيو فيه اربعة الحساسات، اربعة ديال les radars de recul، وكتجي فيه حتى كاميرا خلفية. la jupe التحتانيه كتجيب واحد الشكل sport زوين ولكن simple بزاف، ما فيهاش شي شبكة ولا شي لون واحد اخر مختلف، ولكن على العموم ملي كتشوف الطوموبيل من اللور كشكل خارجي كتبان زوينة بزاف. ندوزو لل coffre. ال coffre ديال ال i30 عملي بزاف، 395 لتر، يعني تقريبا جوج ديال الباليزات كبار. فيه prise 12 فولت، بلاصة فين كتعلق ال sac ديالك كاين جوج مرات. عندك هاد الطابله اللي كتبين لك ان ال coffre مضيق، ولكن تحت منها كاين مساحة كبيرة ديال التخزين وتقدر تحكم في المستوى ديالها على جوج مرات، deux niveaux، كتخشى في ال niveau التحتاني وال niveau الفوقاني. وجوج ديال مساحة التخزين في الجناب اللي حتى هي كافيه صراحه، دير فيها قرعه، دير فيها peau de chameau، دير فيها وسائل ديال باش تخدم. المهم الطوموبيل en général عمليه. دابا بقى لينا غادي نشوفوا لداخل الطوموبيل واش متيسع، واش فيه les options، وغنسوقوها بطبيعة الحال ونشوفوا هذا الموتور 1.6 اللي ملصق لنا هنايا واش فعلا كافي. وبالنسبة للور ديال i30، كيف كتشوفوا الركبة سهلة لان كاين اتساع. الجلوس القدام، الجلوس اللور زعما كيخلي لك espace كافي قدام الركبة ديالك. كيف كتشوفوا espace ديال الراس مريح. عندك هنا بولا لا بغيتي تقرا شي كتيب، زاج électrique، les poignées كيجيو بواحد اللون ديال الالومنيوم اللي هو زوين بزاف، البلاستيك هنايا ارطب مزيان، كاينين les baffles في ال coffre، يعني تقريبا جميع الخصائص ديال les compactes allemandes. بالنسبة للبلاصه الوسطانيه حتى هي صراحة كتجي مريحه بزاف. l'espace ديال الركبة كيف ديما كاين، l'espace ديال الراس ديما كاين، غير هو احساس انك شي شوية دائما عالي. كاين هنا واحد la console تحت اللي عريضة بزاف كتحبس لك الرجل ديالك، ولكن تقدر تولف عليها. بالنسبة l'accoudoir central arrière ما كيجي فيه لا climatisation، لا مجوره، لا prise 12 فولت، حتى شي حاجه. المهم الطوموبيل moyenne option، نقدروا نعتبروا ان هذه حاجة عاديه. نرجع بلاصتي بعدا. بالنسبة لحاجة اخرى اللي زوينة بزاف i30 اللور، هما هاد الجاجات اللي كاينين اللور، كيعطيك واحد الانطباع زوين. هاد l'espace اللور ديال ال montant C، يعني هاد ال montant الاخرانية كيعطيك واحد ال style انك راك في الطوموبيل زوينه. ملي كدور هكا كتشوف الطوموبيل كتبان لك زوينه. حتى هاد les repose-têtes هما جاو مستيلين. en général الطوموبيل مستيليه بزاف. دابا غادي نشوفوا القدام ديال الطوموبيل. هذا بحال الدراري صغار، صافي حنا الدراري صغار. دابا نزلوا من الجهة الاخرى ونشوفوا القدام ديال الطوموبيل. القدام espace عاوتاني كيف قلنا بنفس ال position ديال ال coussin، عندي l'espace كافي. الطوموبيل معنا اوتوماتيك، يعني l'Intensive version automatique، ما غاديش نحتاج نقاد ال position بزاف على قبل l'embrayage. عندي في رجلي غير ال frein و l'accélérateur. صراحة الجلسة هنايا في هذا ال coussin مادام هو réglable en hauteur profondeur، يعني الا نزلتيه مزيان كتحس راسك عندك واحد الطوموبيل اللي هي très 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 sport، واحد الاحساس اللي هو زوين بزاف. صراحة هذه الجلسة هذه ما عمرني جربتها في شي طوموبيل واحدة اخرى، يعني ما عمرني حسيت بنفس الاحساس. بالنسبة لل contact ديال i30 كيف كتشوفوا كيجي stylé بزاف، فيه ثلاثة البطونات اللي هما مرتبين مزيان. الاخرانية هي ديال ال coffre، كتبقى مورك عليه باش يلاه يتحل لك السقطه ديال ال coffre، ما كيتحلش كامل. كانوا يقدروا يديروها غير بتوريكا simple، ولكن المهم en général مزيانه. صراحة هاد الهيونداي هادو واحد شوية علام في شي حوايج. مثلا علاش كنقول الطوموبيل الثمن ديالها رخيص مع انها كتبدا تقريبا ب 20 مليون، يعني ال version attractive boîte à vitesses manuelle ب 20 مليون، ولكن كيجيو في اغلبيتهم جميع الخصائص اللي هي زوينه. بحال مثلا هاد ال volant غتاخذو في كاع les versions، غتاخذ l'écran ديال 5 pouces ولا 8 pouces في كاع les versions، غتاخذ les options اللي هما مثلا خديتي l'automatique في كاع les versions غتاخذ فيهم les palettes، option اللي هي زوينة بزاف. ملي جبنا les palettes غندويو على ال volant. ال volant هنايا في هاد الجهة فيه التحكم في ال régulateur limiteur de vitesse و les modes conduite، يعني sport، éco ولا normal. وفي هاد الجهة فيه التحكم ب système multimédia، تقطع، تجاوب، تبدل، تزيد الصوت، تنقص الصوت، تبدل la source، يعني دوز من بلوتوث للراديو لاي mode عندك هنايا. بالنسبة للطابلو اللي كاين هنايا، صراحة الا شفتوا الحلقة ديال توكسون اللي كنصور سفيان راه غتبين لكم مزيان هاد الخصائص ديال هاد l'écran اللي كاين الوسط، هاد ال TFT كيعطيك بزاف المعلومات. من هاد الطوموبيل مثلا كتبان ال design ديالها كامل مرسومه مزيانه، اين باب محلول بالضبط، ما كتعطيك مثلا porte conducteur ولا porte passager avant ولا شي حاجة بحال هكا، كتعطيك ال design كما هو. les compteurs ملي كيشعلوا بالليل كيبانوا زوينين بزاف، واحد اللون زرق، واحد ال style زوين بزاف. هنا صراحة ال planche de bord عاوتاني البلاستيك ديالها مستعمل، qualité زوينة بزاف. وهاد البلاصة هادي كتكون مرتبه، الا كانت جات ب la clim digitale كتكون احسن بزاف، كتبان عاوتاني بحال une allemande، ولكن مع la clim اللي جات manuelle كتبان شوية عاديه. l'écran اللي معنا اليوم spécial، ماشي 8 pouces وماشي 5 pouces اللي تيكونوا في moyenne option toutes options، هذا اللي معنا 11 pouces، فيه تا هو جميع الخصائص ديال الهيونداي كيف غتشوفوا ملي غنكونوا سايقين. ندوزو بالزربه la console الوسطانيه. عندنا هنايا prise 12 volts، prise USB، prise auxiliaire، l'allume-cigare. الا حيدتي l'allume-cigare كيولي عندك deux prises 12 فولت، يعني تقدر تشارجي حتى جوج ديال التليفونات. عندك هنايا les cup holders فين كتحط الكيسان ديالك، بصراحة مستفين مزيان. frein à main manuel ماشي électrique. عندك هنايا l'accoudoir حتى هو فيها مساحة التخزين اللي هي زوينة بزاف، ما كيجيش coulissant، ما كيزلقش قدام. toutes options اللي هي l'Intensive كيزلق قدام، يعني كيعاونك باش حاط يدك فين كنتي مسافر وكتسوق بكل راحة. بالنسبة للفوق كيجي les émetteurs courtoisie، ما كيجيش معاهم البوله، كيجي بلاصة فين تخبي هضرك كحلين ديالك، وهنايا التحكم في الاضاءه. ودابا غادي نشوفوا الموتور ديالها اللي كيتوفر عندنا في المغرب بخيار وحيد اللي هو الموتور 1.6 CRDI 136 chevaux. صراحة ملي كنسمع عدد les chevaux كيبان لي قريب من ديال les Allemandes اللي كيلعبوا في 143 150 chevaux. بطبيعة الحال في 2 لتر، يعني في version sportive. بالنسبة للسياسة ديال هيونداي في les moteurs ديالها، ما كتجيش مثلا ب moteur 1.6 بحال les Allemands والموتور 2 لتر و les moteurs essence sport. كتجي عندنا في دول الخليج وفي امريكان وفي l'Europe كتجيب moteur essence اللي هما 1.4 140 chevaux ولا 1.4 100 chevaux، يا اما توربو يا اما atmosphérique. المهم حنا ندوي المغرب دابا، المغرب كيجي عندنا غير ديزل 1.6 136 chevaux، كيعطيك واحد الاحساس اللي هو زوين بزاف. الطوموبيل تتجبد معاك توصل 200 205 بسهوله. في نفس الوقت ما عنديش واحد الاحساس sport بزاف بحال les Allemandes اللي هما 150 chevaux، 184، 190 chevaux. في هذا الشيء كتعوض لنا الهيونداي i30، تقول لك اللي باغي احساس رياضي 100% ياخذ 2 لتر essence ديال هيونداي i30 ال N اللي كانت حققت ارقام قياسية في النوربورغرينغ وبينت على واحد الاداء قوي. كتجيب 2 لتر 275 chevaux، وفي des versions دابا يقدروا يوصلوا حتى ل 300 chevaux. يعني صراحة اللي بغى la sportivité يمشي l'essence. دابا غادي نجربوا هذا الموتور في الطريق، نشوفوا الخصائص ديالو، خصوصا مع la boîte اللي عندنا اليوم اللي هي la boîte automatique 7 rapports DTC double embrayage. وغادي نشوفوا حتى la réponse ديال هذا الموتور 1.6، وغادي نشوفوا الفرق ما بين الاحساس ديالو وديال les Allemandes 2 لتر. ما فهمتي اي حاجة فيها كاينه في الطوموبيلات الالمانيه، كاين في هاد الطوموبيل الكوريه. تبارك الله الطوموبيل تعجبني بزاف. حنا في يوتيوب، في سبوتيفاي، تقدر دير فيه اي application بغيتي تخدم به.